سلام بنات، صافا كلشي مزيان. المهم فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تركبوا شفره شفره، وان شاء الله المحتوى اللي غيكون من هنا لقدام في القناه ديالي هو تعليم الحلاقه والاستيتيك. المهم هاد الكليانه هادي بغات شفار شفره شفره حبه حبه، ولكن يكونوا ديغادي. المهم النوعيه ديال الشفار اللي غادي نحتاجو هما هادو، غادي تلقاوهم عند اي بارفيوم غيمشيتوا ليه والمكياج. غادي تلقاوهم عنده كيديروا 12 درهم. بالنسبه غادي نحتاجو بانس يعني نتاف، وغادي نحتاجو لاكول. انا كنخدم شخصيا بهاد لاكول، كتعجبني وما كتحشمنيش مع الناس. وغادي نحتاجو واحد الخويتم او لا باغ باش نديرو فيها لاكول. بالنسبه لو بغيتو تكابتوري ولا تاخذوا صوره لهاد لاكول خذوها. المهم هذاك لاباك غيعاوننا في اننا نديروا لاكول فيه احسن من اننا نخويوه في ايدينا ولا في شي بلاصه اخرى. المهم غادي نحلوا البواطه ديال الشفار وغادي نبداو نحيدوهم وحيده بوحيده على هذا الشكل، يعني نشدوهم من التحت ونجروهم على هذه الطريقه اللي كتشوفوا في الفيديو. كيكونوا ماشي من الفوق ونجرو، سينو غادي يتحلوا لينا يتفرتكوا لينا. غنشدوهم من التحت ونجرو من التحت ونجرو صافي. نحيدوا داك الكونشيتي اللي غادي نحتاجو انها غتكفينا في العين ونبداو نخدموا عادي. بالنسبه للبنات البوزيسيون اللي غنديروها للكليانه هي انها عادي تكون متكيه راسها سواء فوق الكرسي او الرولاكس، ونقولوا ليها تهبط عينها لتحت يعني تشوف هكا لتحت، ونجرو لا فاغا بوبيير الفوق، يعني ماشي تبقى تشوف الفوق ولا الجناب ولا كليانه تشوف لتحت باش نخدموا بكل الاريحيه. ونجرو لا فاغا بوبيير الفوق ونبقاو شادينها، يعني ايد تشد لينا الفاغا بوبيير الفوق تفيكسيها والكليانه تشوف لتحت واليد الاخرى نخدموا بها. هذه هي البوزيسيون المخيره ديال الشفار شفره شفره. سينو الا بقيتي كتلقي يدك الكليانه غديرونجا وغادي تبقى الدمع وكل شيء غادي يخسر ليك. نتمنى يكون واضح. يمكن ناخذوا الشفيره ديالنا كنغرسوها واحد شويه في لاكول وكنمسحوها باش ما تجيناش لاكول معجنه صافي، وكنبداو كنركبوا وحيده بوحيده على هذا الشكل اللي في الفيديو. مهمه البنات نعاود معاكم، ايد تشد لينا فوق العين وتجرو الفوق وتفيكسيه، وايد اخرى تخدم لينا الشفيرات. ونطلبوا من الزبونه انها تشوف لتحت، قول ليها شوفي لتحت وسهاي في شي حاجه هكا كتضمني ان الكليانه ما كتبرزطك ما كدمع ما حتى شي حاجه، وحتى نتيا كتخدمي كل الاريحيه. حيت لا بقات كتحرك عينها وكدمع انت غادي ديرونجا، انت غادي ديرونجي ولاكول ما غاديش تشد ليك. دونك كنبقاو نخدموا عادي نقادوهم وحيده بوحيده حتى كنكملوا العين كامله. حاولوا انكم ما تكثروش لاكول، تكون لاكول موين. الا كثرتوها وثاني غتجي ثقيله على العين وغديرونجي الكليانه تبقى تحك صافي، سينو غطير الشفار. لا بقات كتحكم خاص تكون لاكول ما بين وبين. المهم كيجيو على هذا الشكل، هما بداو كيبانوا. والبنات الشفار كيبغيو الخاطر بزاف، يعني ملي تحاولوا انكم تبغيو تخدموهم ما تكونوش معصبين ولا شي حاجه. المهم كيف ما قلت لكم في الاول ديال الفيديو ان الكليانه بغات ديغراد، فانا خدمت ليها بجوج فوليمات، خدمت لها ب 12 وغادي نخدم لها بال 11. الاخر ديال العين خدمتو ليها ب 12 باش هكا العين تجي مجبده، والكماله ديال العين غادي نخدم لها بفوليوم قل منه، يعني 12 و 11 صافي. وهنا كيف ما قلت لكم غنكمل. المهم ملي ساليت ليها الخرط العين دابا غادي ناخذ فوليوم اخر وغادي نبدا نكمل به العين عادي نفس الطريقه. طلب منها
انها تشوف لتحت ونجر الفاغ بوبيغ الفوق وما نطلقش البنات. نحاول انني دائما نبقى جاره ليها عينها الفوق باش هذوك الشفار اللي لصقت ما يلصقوش ليا مع الشفار التحتانيين. هي تقريبا لاكول غير واحد 2 دقائق من بعد ما كتحطيها كتنشف، وديك الساعه تقدري تطلقيها. اما لا طلقتيها سور بلاص غادي تلصق لك مع التحتانيين صافي، وغادي تخسر لك كلشي. المهم هنايا البنات دزت الكوطي الثاني كنخدم فيه. نتوما انا حاولت نزرب لكم لا فيديو باش ما يقنطكمش. كنخدموا عادي بطريقه جد سهله. ان شاء الله تخدموا غير الوحده او جوج غتوليو طيروا في الشفار. وحتى الا تبعتوا هاد الطريقه اللي قلت لكم الكليان ما غيتشكوش، غيقولوا لكم ما شاء الله كيف ما كيقولوا لي انا. راه كيضربوا ليهم 15 يوم 20 يوم حتى كيرجعوا عندنا نحيدوهم اليوم ولا حتى كيمشيو للحمام. هذه شهاده ديال الزبائن ديالي. المهم البنات شوفوا ما تكثروش الكولا، حيت الا كثرتوا الكولا داكشي كيجي مجلط مخلط فوق العين والكليانه كتبقى تحك صافي وكتطير الشفار. يعني الكولا تكون حدو قدو. المهم انا ساليت ليها العين الثانيه. نحاول انني نفيكسي نقاد ونحاول انني نكون مبدعه، فهمتوا؟ من الا بانت لي العين عاوتاني صغيره ندير ليها في الاخر كبار، وفي الوسط ديال العين يكونوا صغيورين باش العين تبان مجبده. المهم البنات حنا بعد ما سالينا كنشدوا لابانس وكنحاولوا اننا هذوك الشفار ندفعوهم على الشفار الاصليين باش ديك الكولا تلصق فيهم على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا البنات. ملي سالينا العين واخر مرحله في الشفيرات ديال الفيكساسيون، انا ما كنستعمل حتى شي برودوي اخر باش انني حكا الفوق فيكسي باسكو كيطيح هذيك لاكول ديال الفيكساسيون كطيح الشفار. كندير غير هاد الطريقه هذه، كنشد النتاف وكنبدا كنقرصهم من البلاصه اللي فيها الكولا، كنقرصهم على الشفار الاصليين. صافي ملي كتقرصيها هذيك لاكول كتجمع لك مع الشفار الاصليين صافي كنضمنوا ما كيتفيكساو وما كيطيروش لاصقين نهائيا. هاد الطريقه هاك تشدوا الشفره اللي لصقتو وتقرموها مع الشفره الاصليه. ما غندوز العين ديما ديالي باش تفاداو نفس ان الطريقه غادي كتحرك عينها ولا كتدمع ولا شي حاجه. ديما اننا نطلبوا منها باش ينجحوا معكم البنات الشفار. بكل اريحيه ما تكثروش الكولا وتختاروا الرقم المناسب اللي غيجي مع العين، وتحاولوا انكم ديروا وحيده يكونوا مستفين ومنظمين. والفيكساسيون في الاخر تفيكسيوهم تقرصوهم مع الشفار الاصليين وحذاريو انك تقيسوا الزبونه في العين ديالها. المهم هذا هو الشكل النهائي. صراحه الاضاءه ماشي شي حاجه كاليتي، كيبان داكشي ما زوينش كيف ما كيبان في الواقع. ما شاء الله جوا الشفيرات زوينين بالصحه والراحه. ونتمنى ان شاء الله تشجعوني باش نبقى نحط لكم بزاف ديال لا فيديو، حيت قررت انني نبقى نحط في هذه القناه هذه